كي ندافعوا على حرية التوانسة، كي ندافعوا على حرية التوانسة، هاي الانتخابات الامنية المسلحة اش تعمل؟ بابور مسافرة مخوفة، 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 بابور مسافرة. اليوم ما تخلقش وما جابتوش امه اللي باش يجي يهمش البلاد، باش يهمش تونس، وتونس دولة القانون ونحن نمثل دولة القانون. وكان هو في باله اللي بالحصانة، الحصانة الدبلوماسية او الحصانة البرلمانية باش تعطيه اليوم في باله هو باش يتعدى على تونس، نقولوا له يبطأ شوية ونذكروك بكلمه اللي انت ولا غيرك حتى واحد ما هو قادر اليوم باش يتعرض الى رجالات المؤسسة الامنية والسجنيه، رجالها ونساها والمؤسسة العسكرية والديوانه والتونسير، حتى واحد ما هو قادر باش يمسهم هذوما ما دام احنا موجودين، ما دام احنا بالروح والدم نفديك يا وطن، بالروح والدم، ما دام الرجال هذه موجودة اللي بدات تونس بدمها واللي بدات تونس بحياتها واللي بدات تونس بعائلاتها بصغارها بنساها، اليوم نقولوكم اللي علم تونس غالي علينا برشا، غالي علينا برشا. ما تعرفوش الوطنية يا سفهاء يا منافقين باسم الدين، وانتم تجيو سكارة للتجمعات بتاعكم وجيتوا عندكم جمعه في شارع خير الدين باشا سكارة يشدوا فيكم بالسيف وتتكلموا باسم الدين، الدين بريء منكم ونحن نعرف الدين خير منكم يا اللي ما تسماوش. نعاودوا نقولها لكم حتى واحد ما يتجرأ على العلم التونسي، علم تونس، علم تونس، علم تونس هو الكل. هذا اللي نموتوا من اجله، هذا اللي نموتوا من اجله، هذا اللي نموتوا من اجله. روح دم نفديك يا علم، روح دم نفديك يا علم. احنا نبنوا بالدولة، احنا نبنوا بالدولة ونحبوا بلادنا وفديناها كيما في كل مناسبة. النقابة الوطنية للقوات الأمن الداخلي تبدأ. احتفالاتها وتبدا التظاهرات بتاعها واجتماعاتها ولماتها بالنشيد الوطني كيما نبداو به نختموا به، وان شاء الله كي نموتوا يتليوا علينا النشيد الوطني. ومن هنا من مطار تونس قرطاج ان شاء الله حررنا برشا ايادي اللي هي مرتعشه في البلاد. ونقول لك يا رئيس الحكومة خذ اجراءات في الناس هذوما، يا رئيس الجمهورية خذ اجراءات في الناس هذوما اللي هما ما همش وطنيين، اللي هما جايين يحبوا يحرقوا البلاد، اللي هما يحبوا يبيعوا البلاد. احنا نقول لكم كان انتم ما تنجموش تاخذوا الموقف هذايا، النقابة الوطنية والامن الوطني والحرس الوطني والسجون والاسلاح والحماية المدنية والديوانه والجيش وكل من يحمل شعار تونس راه باش يتصدى لهم، حب من حب وكره من كره. نختم بالنشيد الوطني ونتفرقوا ونخليوا الناس تخدم على روحها. خليوا الناس تخدم على روحها. حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن، إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن، ولا عاش في تونس من خانها، ولا عاش من ليس من جندها، ونموت ونحيا على عهدها، حياة الكرام وموت العظام. حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، عاش من ليس من جندها، ولا عاش في تونس من خانها، ولا عاش من ليس من جندها، ولا عاش في تونس من خانها، ولا عاش من ليس من جندها. يا عم يا عماد. وي.